السلام عليكم خاوتي، j'espère راكم كامل لاباس. صح فطوركم، مرحبا بكم معنا في هذا la vidéo. من أكل فعل مضارع وأحمد نائبها اسمه تفاح رجوها بطاطا إلى مازالت الشابة دليلة ويعطيه. شكون اللي ما يعرفش الشابة دليلة؟ ياك انت chanteuse تغني؟ لا، بيع المعدنوس. هيا ربعة ب 15 je pense pas هذا message بيع المعدنوس، normalement المعدنوس هو البيع. يدوخني هذا الانسان هذا كبير. ما شفنا واحد الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي، انت واحد الفنانة في المطار، يعني درتو coupe. خبرينا واش صرا، خبرينا واش صرا، ها خبرينا واش صرا في المطار، خبرهم خبرهم. ما نحبش كاع نجبد عليها. ولا كنت تبيع في المعدنوس؟ انا ما عندك حتى عفسه معاه. ها قادر روحك، ها قادر علاش انا ما روحك. عندك حتى عفسه ها معاه؟ قادر روحك، je préfère كاع ما نهضرش كاع عليها. والله على بالي، قولي برك، ما خبر حتى واحد. ها قادر علاش؟ روحك، ها علاش قادر أنا ما- روحك. لا بعيد ولا قريب نبغيك، يا لو كان انا في طرف الدنيا. طلعي شوية la voix باش c'est علاش؟ ça ma voix، ما غاديش انا تو غادي نعيط لها وما تجي تطيح عليك. c'est ça ma voix. انت مالك؟ راك تحوسي على الجيران. هذه هي la voix تاعي nette et claire. خاطش من قبيلاتنا انا نهضروا معاك gentiment بشوية، تشرب كويس، ما على باليش عندك. سبحان الله، كل واحد وعنده شنو واش قلت لك دوكا؟ قلت لك دوكا واش قلت لك؟ قلت لك طلعي شوية ما la voix. تزكيش عليا. ايه. بركة. احشم، يحشم، يحشم. ايه بركة مرناكه تاعك، حشمنا يحشم منك، ما بغيتش فوق. تحشم. ضيف في دارنا دروك راك تهضر معانا كيما هكا. في دارها. في ما نعادش بغا يقول فمي وراني نقول له اسكت ونهضر معاه وانت جاي كاع من البعيد. يحشم شوية وتربى وجمع في ديار الناس. لا ما راكش مربي، دير لك شمر فوق وربي. احشم شوية. بلع، اذا بلع ما تجيش تهضر. c'est la dernière fois اللي تهضر، انا نهضر معاك c'est la dernière fois. راك تقول لها بلعه؟ c'est la dernière راك fois. تقول لها بلعه؟ تبغي تندير لك هكا ونقول لك بلعه؟ بلع بلع. تبغي تندير لك هكا ونقول لك بلعه؟ والو. est-ce que الشابة دليلة تقدر تمد لنا اركان الايمان شنو هما؟ bien sûr، ايمان بالملائكة، ايمان بالكتب، ايمان بالرسل، ايمان بالله، ايمان باليوم الاخر، ايمان بالقضاء خيره وشره، et voilà. اركان الايمان هي 5. صح، شنو هما؟ اقامه الصلاة، صوم رمضان، صح، إيتاء الزكاة، صح، حج البيت لما استطاع إليه سبيلا. لو كان نقول لك الاجابة تاعك غلطه شكون اللي؟ la réponse تاعي غلطه؟ je pense pas. Si, si. كيش ما تزقيش، ما تزقيش. madame madame ما مدام. تزقيش. شوفي يا مدام، شوفي. يا ما تزقيش يا بنادم، ما تزقيش. انت عيطت. ماناش نزقو، هبط يدك. دار المرأة. شوفي يا مدام، انت قادرناك ما بغيتش تقادر، سمعنا لك ما بغيتش، سمعنا لك، قلنا لك شرب الماء ما بغيتش تشرب الماء، او pression كاع كيما هكا نتايا. ما شربتش الماء، لو كان كي ساحلتني انا وين هذوك اللي نشرب الماء. عليك زهرك وعليك على عينك، يا ربي راه مشوطك انا في الله، وزيد يشوطك في السماء، وين باغي نزيدك؟ نسحرك نتايا، نضرب عليك. امين. خلاص مدام، ما تهضريش معايا s'il vous plaît، خلينا نكملوا l'émission. الله يستر. ما تقوليش ما تهضريش معايا، ما تقوليش تهضري معايا. اي parce que اسمعي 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 اسمعي. راح نقول لك انا ماشي هادوك تاع اللي يسكتوا تقول لهم بالعو فامكم وسكتوا، انا jamais نسكت. ديرها مليح في بالك، t'es chez moi. شوفي يا مدام، وشنو قولي عطية ولا ما باش وشنو. شوفي نفهمك حاجة، انا كي نكون نخدم من هنا ما نلحقش انا اللي ندير. الله يعطيه ويعطيه تاعي. اي او يعطيه تاعي. هاي لا يعطيه تاعي. ليو ليو ليو، انت ساحر وبارع وماهر يا ليو، استلم مرة توغل راوغ سدد. يعطيه تاعي. voilà خاوتي، كان هذا هو la fin تاع la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. صحة فطوركم et.